السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على ان سيرفيس من لي سيرفيس ديال جوجل اللي هو لو سيرفيس ديال جوجل كلاس روم. فكما تعرفوا فجوجل ما كاينش فقط فيه جيميل، ففيه مجموعه لي سيرفيس. يوتيوب مثلا، كذلك يعني جوجل درايف، جوجل شيت، جوجل اكسل. دونك كاين مجموعه المعطيات اللي يمكننا ناخذهم بهذا الشكل. حنا اللي تيهمنا بطبيعه الحال هو جوجل كلاس روم. اذا فاش غينفعنا جوجل كلاس روم؟ فجوجل كلاس روم تيسمح لنا باش نقادو مجموعه ديال الاقسام اللي نخدمو بهم بطريقه بسيطه. اذا الى جينا نقراو اون بتيت ديسكريبسيون: كلاس روم aide les élèves et les enseignants à communiquer, à gagner du temps et mieux s'organiser, en savoir plus. دونك بطبيعة الحال تيعطينا مجموعة المعطيات غادي ناخدو معلومات كتار اش يمكن نقادو في الكلاس روم. دونك لي زافونتاج ديالو: configuration simple, gain du temps, économie de papier, meilleure organisation, communication voix du commentaire, des facilités, intégration des applications familières, بحال l'agenda, drive, ainsi de suite, le forum ou adorable et sécurisé. مزيان. الوغ بالنسبه لنا غنحاول ندخل هنا بلو كونت ديال المؤسسه هبه نولج، وغندير هنا ديريكتومون كونتيني. فغنحاولوا هنا تعطينا اول فكره. دونك اي واحد عنده كونت في جوجل او جيميل على الاقل كما يفضل البعض يسمي، دونك تيجي بسهوله وتيدير هنا كريي او rejoignez votre premier cours. فانا ملي غنوريك هنا على بلوس، فبطبيعه الحال غادي يقول لي rejoindre un cours وهنا كريي ان كور. فروجواندغ ان كور يعني انك انت باش تدخل لواحد لو كور، غيطلب لك واحد الكود ديال الكور وتطابي هذاك لو كود وتتولي ديريكتومون تلميذ داخل في هذاك لو كور. سينو تدير كريي لو كور نتا اللي باش تقاد لو كور الخاص بك، وهادشي اللي غنحاولوا نخدموا عليه. بطبيعه الحال دائما عندنا شروط خصنا نحترموهم، وهذا اللي غنبداو به. من بعد تنديرو كونتيني، غنجيو نسميو لو كور. بطبيعة الحال هنا غنحاول نسمي لو كور هبه نولج. غادي يعطينا اون سيكسيون نسميوها 2019-2020. لوبجي مثلا كور. لا صال يمكن نعطيو ان صال، كما نعطيوهاش دونك انا غنسميو كري. الوغ مباشرة بعد ما ننتظرو جزء وقت قليل فغتم لا كرياسيون ديال لاباج ديالنا. تذكرتوا معايا قبل قلنا بانه ملي تدخل تيعطينا لو كود. الوغ هنا تنجيو تنضغطوا على هذا المعطى وتعطيني لو كود ديال هذا لو كور. فاي واحد بطبيعه الحال بغى يدخل لهذا لو كور فبطبيعه الحال تيطابي فقط هذا لو كود. مزيان. اذا هنا خدمنا على المعطى الاول. الوغ هنا غادي ناخذ هذا لو كود. اذا الى شي واحد بغى يدخل لهذا لو كور فبطبيعه الحال ما عليه الا يدير هذا لو لين. ممتاز. اذا ملي انا قلت هذا لو كود كيفاش يمكن لي نخدم به؟ فكاينين بزاف ديال الطرق، وبال حاجه غادي نفكر شكون هما الناس اللي غادي نزيدو معانا. اذا الطريقه الاولى كي قلنا افيشي لو كود وغتصيفطوا للناس في ان جروب، ولا غتافيشي الكلام ديالك في الكلاس ديريكتومون وتعطيهم تقول لهم فوالا لو كود اللي غادي تكتبوا. وهما بطبيعه الحال راه ملي تيدخلوا فقط تكفي انهم يوركوا على اوبن كلاس روم ويديروا ريجويندغ ان كور، ومباشره راه تعطيهم هذا الموضوع. اذا هذا من جهه. رجعنا هنا مثلا الكونت دونك بكل بساطة ديال هبة نولج مثلا، ورجعنا للكور فمباشرة تيتعطانا هاد المعطى. دونك الا جيت لهنا ممكن انني نجي وندير ريجويندغ ان كور وندير كولي لهداك لو كود اللي حنا خديناه وندير ريجويندغ لو كور. بطبيعة الحال لو كود ميمكنش ندخلو ليه لان ديجا حنا هما يعني الشخص اللي مكلف به. دونك من الصعب انك تدخل واحد الكود اللي انت اصلا نقادو. لكن بالنسبه لان اوتر مثلا الا جينا هنا وبدلنا مثلا لو كونت باغ اكزومبل، لا خديت لو كونت اوفيسيال ودخلت لهاد لو كا وجيت هنا ودرت rejoindre ان كور وجيت وطبقت لو ميم كود، فبكل بساطه يمكن لي انني ندخل لو كود اللي تقاد مع الكونت الاول. نستناو شويه وهكا راه ولينا داخلين في هاد الكور. وبطبيعه الحال تيمكن ليا نولي لا سول بيرسون دونك لونسينيون اللي كاين هو اش هو هبه نولج، وحنا بطبيعه الحال يمكن انك تدخل لهاد النظام. مزيان.
اذا نعاودو نرجعو لو كونت ديال هبه نولج من جديد، نكملو فيه لي دوني ديالنا ونشوفو لو سول كور اللي درنا. اذا هاد لو كونت دابا فيه ان سول إليف هما بيرسون، فكاين لو سول اللي هو زكريا طالب السلامة، كاين لو كونت اللي هو ديال لونسينيون اللي هو هبة نولج. الوغ دابا كيفاش غادي نتعاملو في هاد الموضوع؟ فأول حاجة حنا عرفنا دابا لي بيرسون، إذا ممكن إما نزيدوهم نعطي فقط هاد لو كود ونحطوه الناس غادي يدخلو يزيدوه بالطريقة اللي شفناهم حاليا، أو أنني تنبقى ندير اون انفيتاسيون. غنجي نورك هنا على انفيتي دي زيليف وندير ليميل ديال الشخص اللي انا باغي. مثلا سي جي طابي ويب 5 ماروك، فمباشرة لو تيتولار ديال هاد لو كونت يمكن ليه انه ينضم لينا بطريقة بسيطة. مثلا غتلاحظو هنا غنجيو ندير انفيتي، ناخد اون ليست يكون عندي دي زيميل ديال الناس وغنبقى ندير لهم دي زانفيتاسيون. بطبيعة الحال هما تيخصهم انهم يتقبلوهم، وكيف ما يمكن ليا نزيد دي كومون بو دير دي زانفيتي، تيمكن ليا نزيد دي زونسينيو ندير هنا. وفي نفس الوقت يمكن ليا في اي لحظة هاد لي ليف اللي عندي نصيفط ليه ان ايميل، ايميل عادي غادي يدوز ديريكتومون لو سيرفيس اللي هو متخصص في لي زيميل اللي هو بطبيعة الحال جيميل، وتصيفط ان ايميل سامبل. ممتاز. اذا اش غادي يمكننا نخدمو؟ فانا مثلا يمكن ليا ندير دي زانونس. par exemple bonjour, par exemple voici votre premier cours. وهنا بكل بساطة شكون هما لي زيليف اللي انا باغيهم، فتختار لي زيليف او تختار كيلكو زيليف هما اللي غادي تصيفط لهم هاد لو كونت. وهنا غنجي ندير اجوتي، وتيقول لي واش بغيتي تزيد ان ليان ولا ان فيشي ولا يوتيوب. اختار مثلا يوتيوب، فتختار une vidéo par exemple, une vidéo qui concerne, je ne sais pas, qualité des logiciels. نختار هاد لو كور وندير ليه اجوتي، وهكا هو تزاد لو كور. اون فوا تنسالي فتعطيني سوا بروغرامي لواحد الوقت معين، فخفتي لا تنسى شي كور دونك تدير ليه بروغرامي، ولا تدير ليه بوبليي، ومباشرة لو كور تيتلونصا. وبطبيعة الحال غادي نشوفو بأن الناس يمكن أنهم يزيدو دي كومونتير، سواء انت تزيد لي كومونتير سواء الناس كلهم يزيدوا لي كومونتير اللي انت باغيهم. هذا من جهة. حاجة أخرى يمكن لينا كي قلنا نزيدو من غير أننا نزيدو فقط هاد النقطة، ندير هنا من جديد بارطاجي. كي قلنا ندير ان اوتر تيست، وهنا يمكن ندير اجوتي ونقلب على ان فيشي. وهنا بطبيعة الحال ملي غنقول ليه فيشي فهو سوا تيقول لي واش بغيتي دير ليه امبورطاسيون من لا ماشين ديالك، وهنا غادي يديك لا ماشين وتختار لي فيشي اللي انت باغيهم. مثلا غنختار هاد الفيشي سميتو ليبر ايشونج وندير ليه هنا ديريكتومون امبورتي، او انني كنعاود ندير بوبليي بطبيعة الحال هكا. وهنا الناس ملي غيدخلوا فتيجيو فقط يسفي دو كليكي على لو دوكيمون وهو غيعطيهم لو تيليشارجمون ديالو. هادي غدوز الامور بطريقة بسيطة. وبالنسبة لو ديرني تيست دونك تيست دو، فتنديرو اجوتي وتيمكن ليا ندير اللين، و سوفي دو طابي لو لين مثلا ودخل بشكل عادي. اذا عندنا بزاف ديال المعطيات يمكن ناخدهم. من كذلك يمكننا نبدلو لو تيم. حنا بالنسبة لنا سيت تيم ديال فورماسيون، دونك بحال هدا مثلا ممكن ناخدوه. يمكن ليا نختار لا فوتو ديالي ندير لها اون امبورطاسيون، مثلا نختارو هاد لا فوتو. نجيو يمكن نكبر نصغر سون اوكان بروبليم. نختارو هاد لا فوتو نجي ندير هنا سيليكسيوني اون كور، نقدر تعوض هاد الموضوع. دو ميم اش يمكن لينا ناخدو هنا دونك باغ اكزومبل نجيو travaux et devoirs.
دونك انا نفاليديو لابليكاسيون. جينا لترافو اي دوفوار. فهنايا تيمكن ليا ندير عندي جوجل اجندا مثلا، او نقاد واحد دوسي درايف خاص بالكور، نجي هنا ندير كريي وندير مثلا دي كيستيون دي دوكيومونطاسيون ان دوفوار. مثلا بغيت نعطي الدراري ان دوفوار، دونك تنجي نكتب هنا اوكي ونجي نكتب لو تيتر ديال لو دوفوار، دوفوار ان، ونجيو نعطيهم اشنا هما لي كيسيون اللي بغينا. باغ اكزومبل citer les fondements, par exemple, théoriques de libre-échange. تكتب له دوفوار اللي انت باغي، وتبدا من بعد اجوتي اذا بغيتي تزيد شي اليمون مرتبط بلو دوفوار، ولا تدير كريي ومباشرة اون فوا تعطيه هاد لي كا. دونك كريي اش باش تقاد واحد سلايد مرتبط به، ولا دوك، ولا شيت، ولا دروين. يعني الا بغيتي تزيد شي دوكيمون فببساطة فهنا تعطيك اون كرياسيون ديال غيديك الفيشي الوورد تقاد لو دوكيمون اللي انت باغيه. لان غنكتب بكل بساطة test, c'est juste pour simplifier. Après je clique sur partager, enregistrer. Ok, donc شكون هما الناس اللي غتبارطاجي معاهم هاد لو دوكيمون. هنا غنديرو اوكي ونرجع للامبلاسمون ديالي. فوالا دو ميم مثال ساليت يمكن ندير بوبليي او هكا، غندير اوكي هكا ولا عندنا ان دوفوار اللي هو تزاد. دو ميم يمكن ندير كيسيونير. كيسيونير يعني تعطي ان تيتر، واللي المهم هو ان لي زيتيديون يمكن انهم يبداو يجاوبوا. وبطبيعة الحال هنا غتخدم بالجوجل فورم اللي غتبدا تعطي لي كيسيون وتبدا تختار لي زوبسيون. باغ اكزومبل كيلي لا فيرسيون ديال HTML، فيرسيون HTML باغ اكزومبل، غنديرو دوبل كيسيون، وهنا تيجي تعطيني لوبسيون الاولى ونطابيها نقول ليه مثلا 7، وندير اجوتي نوتر اوبسيون نقول ليه 5، ونجيو ندير ليه 3، ونجي هنا نعطيه الكوريجي. دونك بالنسبة للكوريجي غادي نجي نقول ليه هنايا شحال من نقطة غتكون مثلا 2 بوين، ونجي هنا وندير تيرميني. و اون فوا واش كاين شوا ملتيبل ولا ان سول شوا، دونك هنا غنديرو كيسيون شوا ملتيبل. بون وهكا تنكونو جاوبنا على هاد لا كيسيون بهاد الشكل. إذا هادو هاد المعطيات يمكن ناخدوهم، ومن بعد اون فوا تنرجع هنا لهاد البلاصة ديال لي ريبونس، نجي ونعطي بأنه لا ريبونس اللي حنا بغينا. دونك تكون هي لا ريبونس سويفونت. دونك يمكن تزيد سيكسيون، يمكن انك تحدد اشنو هما لي دوني اللي باغيهم بطريقة اللي هي بسيطة. دايما تندوز لا ريبونس. دونك اون اتونس دي ريبونس، دونك مازال موصلتش حتى شي ريبونس. يمكن تيليشارجي كاع لي ريبونس بفورما HTML. ملي تندوز للكوريجي، فالكوريجي تيقول لنا بان هادي لا بون ريبونس، تندير تيرميني نقول بان راه الا كمل راه عنده 2 بوين. هنا من بعد اون فوا تنكمل تنجي وندير انفويي ou bien enregistrer. ممتاز. اذا هنا كتجينا مثلا هاد الفورم ونديرو من بعد فوالا سي ديجا في. اذا هنا في الفلو بانه راه عندنا ان دوفوار، واي واحد دخل هاد لو دوفوار غادي يلقى بان راه فيه مجموعة المعطيات، وتلاحظوا بانه الي انفويي ا بليزيور بيرسون. نحاول دابا نخرج من لو كونت ديال هبه نوروز ونرجع لو كونت ديال زكريا اللي هو ديجا ان اتيديون في هاد لو كور. غتلاحظوا معايا هنا كاين هاد لو كور اللي هو سميتو هبه نوروز. فملي غيدخل زكريا مثلا غادي نلقاو بان عندنا لو دوفوار. غادي ندير ان كليك نقول سويفون هنا، وغنجي ندير
تفهمو غادي تلقى بأن عندي ان تيست اللي كتبناه قبل. كذلك عندنا الكيو سي ام اللي حنا مازال مزدناش، اذا تيمكن انك تلقى لو تيست وداك لو دوفوار اللي نتا باغي. رجع للكونت اللي سبقنا خدامين فيه قبيله باش نعاود نخدم على الكيو سي ام اللي ما درناش ليه اونفويي. فإلا عاودنا رجعنا لو كونت ديالنا بقاو طرافو اي دوفوار نقول ليه اوكي. دونك زدنا ان سول دوفوار وممكن نزيدو لي كيو سي ام كما سبقو قلنا. دونك كاين بزاف الطرق. اللي مهم هو انه دابا هاد لو كونت يسمح باش انه الناس يجاوبوا. باغ اكزومبل هنا تيست 3 تيبداو هادوك لي ريبونس يدوزو كتب لي اي ارتيكل تحط يجاوب عليه الانسان. مثلا هنا باغ اكزومبل ميرسي وغاديين بهاد الطريقه. دونك تيوليو لي كونت خدامين بشكل او باخر اللي هو هادي. دونك فوالا. الوغ هنا هضرنا على بوجه علاش اللي يمكن يتدار بزاف د الحوايج يمكن نخدمو عليهم. دونك فقط خدمنا بالطريقه اللي هي نسبيا سريعه. دونك يمكن لي ندخل جوجل اجندا ونحط دي رونديفو باغ اكزومبل هنا باغ اكزومبل كونترول ان كور ان. دونك يمكن تاخد بزاف د الحوايج. راه كاين واحد لا كونفيرونس ديال يو. دونك مجموعة هاد الحوايج اللي يمكن نخدمو عليهم اللي يمكن تكتشفوهم ايطاب بار ايطاب. الاساسي هو انه تيمكن لينا نضمو توت اون كلاس بكل ما غنحتاجوه في اون كلاس غيال. جو فو ريميرسي بون شونس et à la prochaine ان شاء الله.